سامحني، هذه سيارة الأجرة، راهم كاع هادو، راهم كاع ياكلوا في ولادهم. كاين بالك جوج عائلات راهم ياكلوا بهذه السيارة هذه. المطالب تاعنا احنا باينين، نحوا لنا المشاكل، ماشي المطالب، هادو المشاكل والعراقيل نحوهم لنا. انت هذا سائق سيارة الاجرة اللي ريح 3 شهور، وكاين اللي بالك ريح 4 شهور، كاين اللي بالك قبل ازمة كورونا كان en panne، كان دار accident، كان عنده مرض، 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 كان عنده مرض. سامحونا خاوتي، كان عنده مرض. دوك هذا سائق سيارة الاجرة اللي كان قبل ازمة كورونا كان عنده مرض، ريح 3 شهور ما خدمش، ولا كان retraite permis، كانوا دايرين له سحب رخص السياقه 3 شهور. زاد ازمة كورونا هذه، يقولوا ازمة عالمية، وباء عالمي، ربي يرفع علينا ان شاء الله. يجي يزيد يقعد 6 شهور. حتى سائق سيارة الاجرة ما عندوش واحد اخر. واش حبيتو يدير خويا؟ حبيتو يروح يمد يدو؟ ما عندوش حل. مشاكل، داروا له مشاكل. par exemple دير لي ال plexiglas ودير لي البلاستيك و nettoyer، والحفاف هذا لو يخدم، هذا اللي راهو لاصق في راس الزبون، سامحني، اللي راهو لاصق في راس الزبون. تسمى هذا السائق سيارة الاجرة اللي كان حابس في عود يعاونو باش يبدا يخدم، لا لا، يزيد له اعباء، يزيد دراهم لهادو شركات ال plexiglas، يزيد لهم دراهم، normalement ينقص عليه، يزيد له. سما الطاكسي، سما هذا اللي يبيع البلاستيك واللي يبيع النيلو، هذا واش خصو يزيد يدير دراهم على ظهر الطاكسي. هذا حابس. حنا ما عندناش مطالب، نحوا لنا المشاكل، نحوا لنا العراقيل اللي نعانيو منهم. اسمح لي دقيقه. ال plexiglas كي راهم يقولوا ديروا هكذا، وين يفيكسي ال plexiglas اللي راهم يقولوا عليه هكذا؟ d'accord، بصح وين تفيكسي لداخل في البلاستيك، الفلاك بلاستيك مع les secousses يتقطع، يطيح الزجاج. هذا هكذا. ما يندارش، ما يندارش كاع. ما يندارش، ما يتمسخرش، ما نديرش. لازم يدير ماشي اللي يجي يسمعوا، لا، هذا الاخر le protocole تاعو، اللي يجي يحكي له حكاية يقول له ايه، non، لا، بعث لهم في les gens. والمليون اللي راهم يهضروا عليه، راهم يقولوا مدينا لهم مليون. n'importe quelle ولايه، n'importe quelle ولايه، سقسي les taxieurs، قول لهم est-ce que لقيتوا المليون؟ parce que علاه ما كانش les enquêtes، ما كانش. même هادي تاع les conteneurs اللي قالوا معاونات معاونات، on a vu في التلفزيون، بصح دوك كي تروح تهضر مع الناس، راحوا مدوا لهذوك، كاين الكاميرات ولا، d'accord، بصح est-ce que الناس واحد اخرين داو باعوهم كاع؟ لازم يدير des enquêtes، لازم les enquêtes، لازم يدير les enquêtes على السلعة اللي كانت تجيبوها هذه تاع الناس الغلابة اللي ما عندهمش، وثاني على المليون تاع الطاكسيات وراه. هذا المليون. شوف شوف، السلام عليكم، السلام عليكم. هذا سائق سيارة أجرة خونا، شافوا غير الطاكسي، شافوا الطاكسي، شوف طوموبيل عادي لقاو فيها 3 4 personnes. علاش différence بيني وبين الطاكسي؟ ويقول لك انت الطاكسي تبت un seul client، وراهي la différence بيني انا les taxieurs وبين مواطن عادي لا 3 4 personnes. علاش ال taxieur هو اللي نقل العدوى تاع كورونا برك؟ سيارة عادية ما تنقلش العدوى. هذا هو الواحد اللي نقول. قلنا يا شيخ، قلنا يا شيخ. نطلبوا تتداخل على رخصة السياقة نتاع 3 شهور، هو ال taxieur عليه application. في دارو راقد. هذه تاع 3 mois retraite permis نحيوها، retraite permis نحيوها، ما ينحوليش retraite permis. On nous traite, on nous traite de voleurs, on nous traite de voleurs. يا خويا طاكسي سراقين، اعطيني طلع ب 5000 ماشي ب 2000 فرنك. يا خويا طاكسي سراقين، اعطيني sous-manœuvre Saint-Eugène ب 12000 ولا des familles complètes، يقول لك des familles. وزاد l'essence. Ajustez les prix، طلعتكم ب 5000 وزيدي في ال kilométrage، الطلعة ما كاش تاع 2000 فرنك، ما كاش 5000. ونحي les applications. حنا نطلبوا ينحونا. طلع على فرونسيسكو ب 5000 وزيدي في ال kilométrage، ومن بعد تماك كي تسيف عليا واحد وطلع واحد نحي les jumelages، je suis entièrement d'accord، زيد لي في السوق. السلام عليكم، حنا نطلبوا ينحونا اصحاب ولا l'essence، la l'essence. ماشي غير la l'essence، كلش. Journaliste. هايا. راهم يخدموا غير شرعيا، وحنايا. احنا شرعيين ومدايرين لنا قانون ترفد Clio تعجيزي وتزيد واسمو هادو داروا لنا قانون هذا جديد هذايا ما خرجش علينا خويا. كاتموه بلا خدمة، كاتموه بلا خدمة، خونا كنت مليح يا خو. ما كاش اللي يسكس علينا، ما كاش اللي قالنا واش هو يدير هاد الطاكسي كيفاش. ربي يعلم، ربي داري. شوف ال clandestin يخدم عادي. لا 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 لا، هذو المطالب واش اللي صرا بينا كاع تسكسيهم كاع les taxieurs sur Alger، ما كاش فيهم واحد لاحق باش ي amortir roue de secours برك. هذا ما وين تروح الناس تخدم تعمل دير، شكون يحاسب واسمو ياسير؟ شكون يحاسبو؟ شكون يحاسب ياسير؟ شكون يحاسب الغير؟ شكون يحاسب clandestin؟ حاسبني غير انا parce que علاش الطاكسي ضعيف؟ ما عنديش. وراي النقابة تاعنا هذه، وراي هاد النقابة les adhérents هادو، يا النقابة كاع سراقين قالوا les adhérents هادو جاو كاع هنا. علاش تتخبى؟ علاش تحكم من décision وحدك باش يحرقوهم بلي مخبيين تاعنا؟ طلعوا زوج ولا ثلاثة ولا اربعة. واحد 30 سنة عزيز زاد واجدة عقب مدير والنيل يا خو عنده يا خو، خليه يهضر باش يبان ال son تاعو. واحد شكرا ندوه، مريض ندوه، يا عنده يهضر حاجة مليحة، يهضر حاجة مليحة. حنا ما صرنا والو اليوم الكورونا كذا وكذا. بعد كورونا بعد غير الطاكسي. ايه و les agressions اللي يغريسيونا. علاش التعسف هذا؟ علاش التعسف؟ علاش؟ la licence la licence la licence يجي مجاهد يجتمع يستعلم عليك الدراع من نهارك تبقى chômage، نزيد ولا نحيها لك 30 ans de service ولا 33 ولا 30. Le dernier des taxieurs qui dépasse les 20 ans de service ما بين 20 كيلو حقك ويصبحهم chômage. تروح المديرية ما نديرو لك. وعلاش ينحيها لك؟ كي اللي يروح نخلص عند ال trésor، نخلص عند ال trésor ما يشوفني ما نشوفو، ما يشوفني ما نشوفو. نروح عند ال trésor la quittance، هاي la quittance راني à jour، راني خلصت la quittance، خلصت ال trésor، عطيني ديالي. ما تكزيجيش عليا مجاهد، الله يسهل عليه. كي يموت كيفاش؟ ما تخليش معاه، ما تخليش الدولة، ماشي انا اللي نعاون، ماشي انا اللي نخدم معاه. يموت المجاهد والطاكسي. الورقة مكتوبة 100,000 يقول يموت الطاكسي. ينحيها لي. طاري فضل قرار. باش يجوا انا كمل واش قال الحاج، الحاج قال فرنسا كلش. نعم اصبر خليه يهضر. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. انا نكمل واش قال الحاج، قال كلش على كل حال. زيدوا 10 نقطات. حنا طاكسي جابوني يقول لك كاش بلاصة فيها circulation مغلوقه، كي تقول له كورسه يجيك البوليس يقول لك fourrière، تروح fourrière 15 jours ولا 10 jours تخلص طوموبيل وانت تقعد بلا خدمة هكذا. Par contre داروا لنا هذه application هذوما ياسين وصلني وتمتم وبداو ولاو يديروا في التلفزيون كاع يطلوا الزبون تسعيره تاع كورسه. علاش؟ لا لا معليش، علاش هو كورسا ايه وحنا كورسا لا تيديروا publicité في التلفزيون وحنا خلصوا les impôts، خلصوا la CASNOS كيما قال لك المجاهد يموت المجاهد. انا عندي صحابي عام عامين ولا عام ونص ويحوس على la quittance، يتساوموا معاه، واحد يقول 500,000، واحد يقول 600,000 للشهر. هي 100,000.